انا بغيت غير نسول شي وحدين كيقولوا لك علاش ما كتهضرش على موازين، وانت شكون انت عمي ديالي غادي تهضر على موازين؟ وشكون غادي تسنط لك؟ وشكون غادي يسمعك؟ يا كتشوف موازين الناس ناشطين مع راسهم، كلشي كيشطح، كلشي كيرتاح، كلشي ناشط، كلشي عاجبو الحال، وانت غادي تهضر على موازين. واش ما عارفش بان حنا موازين هذه 20 سنة حنا كنعدلوها؟ واش ما عارفش بان حنايا السهرات في البحر كنعدلوهم هذه 20 سنة؟ واش ما عارفش بان المغرب البلاد النشاط؟ واش ما عارفش بان المغربي عطية غير بوكاديو وعدل له السهرة وخليه يشطح مع راسو، ما مسوق حتى الحاجة. ولكن انت كتقول لي اخويا علاش ما كتهضرش على موازين؟ اشكون تاع عشيري غادي يهضر على موازين؟ واش حنا موازين غادي نحاربها انا ولا انت ولا شي واحد اخر؟ موازين هذا عدلتها الدولة والشعب عجبو هادشي هذا، والناس باغيين ينشطوا والناس باغيين النشاط. ولكن كتقول لي انت كتخلط لي موازين مع غزة مع.